رئيس الجمهورية لما شهر سيف الحجاج ضد المضاربين، est-ce que ولينا نلقاو الزيت، ولينا نلقاو الحليب، ولينا نلقاو السكر. يا اخي هذه حقيقه، مانيش نكذب، هذه موضوع. هذه باش جابها بالردع، parce que سي معاهم باللسان الحلو بالتي ياسن ما فهموش، يعني الصرامه وتطبيق القانون بحذافيره، هذا هو رايي. جيد، وتعتبر هذا اهم في الجانب الاجتماعي؟ لا لا لا، اعتبر ما هذا في الجانب الاجتماعي كاين الكثير من واهم يعني أهم. اللي كنت تكلمنا عليها في الشطر الاول من الحصه، زيادة تاع التغطية الاجتماعيه، المنحة تاع البطاله.